في إطار حرص الدولة على تشجيع الشباب وكل من يمثل مصر في مختلف المحافل والبطولات الدولية، استقبل السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي اللاعبين الفائزين بميداليات في دورة ألعاب البحر المتوسط 18 والتي أقيمت بمدينة تراجونا الإسبانية. حيث قام السيد الرئيس بمنح الأوسمة الرياضية من القطعة الأولى والثالثة للأبطال الرياضيين والأجهزة الفنية التي تولت تدريبهم. احنا تم تكريمنا من قبل السيد رئيس الجمهورية. كل اللاعبين الذين لم يوفقهم الحظ في حصول على الميداليات هيبقى لهم هدف ان هم يكرموا من السيد الرئيس. طبعا التكريم ده مهم جدا عشان بيشجع اللاعبين كلهم ان هم يعملوا انجازات اكتر ويجيبوا ميداليات اكتر، فان شاء الله دي البدايه واللي جاي احسن كمان. سياده الرئيس يستضيفنا النهارده ويكرمنا، دي عندنا بالدنيا كلها، واسعديه اللعيبه وحسوا ان هم عملوا حاجه كويسه لمصر. تكريم الرئيس بالنسبه لنا حاجه كبيره جدا، يعني اكيد انا مبسوطه جدا وفخوره بوجودي النهارده هنا، وشايفه ان ده حتى يعني دعم لينا وتحفيز لينا للحاجات اللي جايه ان شاء الله. وقد أشاد السيد الرئيس بما حققه أبطال مصر خلال منافسات دورة ألعاب البحر المتوسط من إنجازات متميزة رفعت اسم مصر وريادتها عاليا في المحافل الرياضية العالمية، مثنيا سيادته على ما أظهره هؤلاء الأبطال من قدر عال من المسؤولية الوطنية والتميز أدخلوا به السعادة إلى قلوب المصريين، فنالوا احترام وتقدير الشعب المصري بأكمله. ده إنجاز كبير لمصر، وأعتقد الجيل ده من الأجيال اللي يعني بتحقق ميداليات كتيرة أفريقية وعربية. تواجدهم النهارده في ضيافة السيد رئيس الجمهورية وإحساسه بيهم وحسوا إن هم بيحسهم على بذل مجهود كبير وإحراز نتائج، أكيد ده بيخلي الأولاد بيطلعوا كل طاقتهم وبيبذلوا كل ما عندهم لتحقيق أكبر قدر ممكن من النتائج الكويسة لمصر. هي أول مرة أجي وآخد الوسام، فمبسوطة جدا وحاسة إنه فعلا إحنا عملنا حاجة وفعلا الرئيس قدرها، وبجد كنا بنطلب ده. كما أكد الرئيس السيسي أن الدولة لا تألو جهدا في توفير كافة أشكال الدعم والمساندة للرياضة والرياضيين المصريين، باعتبار الرياضة رسالة سامية راقي استثمار طاقات الشباب وتوجيهها نحو مجالات مفيدة لهم ولوطنهم، معربا عن تطلعه لبذل جميع المنتمين للمنظومة الرياضية مزيد من الجهد لتحقيق إنجازات رياضية تساهم في تبوء مصر للمكانة عالميا ودوليا. حضر مراسم التكريم السيد الدكتور مصطفى مدبولي رئيس مجلس الوزراء وزير الإسكان، والسيد الدكتور أشرف صبحي وزير الشباب والرياضة، والمهندس هشام حطب رئيس اللجنة الأولمبية، فضلا عن رئيس ونائب رئيس بعثة ألعاب البحر المتوسط وعدد من رؤساء الاتحادات الرياضية المصرية. هي نهج وضعتها القيادة السياسية منذ توليها الدورة بالشباب، وحرص القيادة على تكريم كل من يأتي بإنجاز يضع مصر في المكانة الإقليمية والدولية التي تستحقها، وهذا ما حققه أبطال دورة ألعاب البحر المتوسط بمدينة تراجونا الإسبانية، حيث أكد الرئيس السيسي أنهم قدوة للشباب في العمل الدؤوب والمثابرة، ومثال يجب أن يحتذى به في الاهتمام بالرياضة الذهنية والبدنية لتفادي تسرب الأفكار المتطرفة إلى أنفس الشباب. من مقر رئاسة الجمهورية آيات عبد اللطيف، التلفزيون المصري.